السلام عليكم ورحمة الله. دونك في اللايف ديال اليوم ان شاء الله كما كتلاحظوا معايا غادي نبداو الالكترونيك دو باز وغادي نبداو بلي فيلتر. سي كلير لي كوادريبول اي لي فيلتر. يلا تجمعوا باش نبداو. اليسي دونك كتعرف صاحبك عنده هذا الموديول طاغيه بارطاجي معاه لكي تعم الفائدة. يلا دونك تجمعوا باش نبداو. دونك كيف ما كتلاحظوا غادي نديرو كوادريبول اي لي فيلتر. دونك الكوادريبول اي لي فيلتر بالنسبه للبروغرام كاين اللي ما كيقراش الكوادريبول اي لي فيلتر اون جينيرال الكترونيك دو باز. الشابيتر الاولى راه غابيل على الالكتروسينيتيك، الشابيتر الثانيه فيها الكوادريبول لي فيلتر، الشابيتر الثالثه فيها لي ديود، الشابيتر الرابعه فيها الترانزستور، والشابيتر الخامسه فيها لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. دونك هادو هما اللي كاينين، هادشي اللي كاين في الالكترونيك اون جينيرال، يعني المغرب كامل هادشي اللي كيعطى. سي كلير من غير هادشي ما كاينش. دونك هادشي هو اللي كاين. يلا تجمع باش نبداو. واحد 2 دقائق ونبداو. ليماج باينه مزيان، الصوت مسموع، كلشي واضح ياك؟ كلشي واضح، ليماج باينه، الصوت مزيان. صافي نقدر نبدا. صافي هاد الدراري نبداو. وي غنكملوا هاد الموديول ان شاء الله، غنحاولوا نكملوا، نتقاتلوا في هاد لا سيمين هادي باش يكمل. يلا نبداو على بركة الله بالكوادريبول. دونك عندي واحد لا ديفينيسيون سامبل هنايا، قال لك ان كوادريبول est un circuit électrique représenté par une boîte qui est caractérisée par 4 grandeurs. دونك فاش كنسمع كوادريبول هو واحد لو سيركوي الكتريك كيتكاركتيريزا بربعه ديال اش؟ ربعه ديال لي غروندور. هاد ربعه ديال لي غروندور فيهم دو غروندور دونطري وفيهم دو غروندور سورتي. دونك عندي دو دونطري، كاينين دو غروندور دونطري. المهم بزاف هادشي اللي كنقول دو غروندور دونطري. هاد لي دو غروندور دونطري وعندي دو غروندور دو سورتي. داكوغ بالنسبه لي دو غروندور دونطري هما في اندري يعني طونسيون دونطري اي لو كورون دونطري. داكوغ اي اونطري. بالنسبه لو دو غروندور سورتي هما لو بوتونسييل سورتي اي لو كورون سورتي. الوغ نجي نغوبريزونتي هاد الكوادريبول هذا كنغوبريزونتيه سو هاد لا فورم. تبع معايا لهنا. دونك ها هو الكوادريبول. هذا واحد الكوادريبول كنغوبريزونتي. دونك انا شنو عندي كوادريبول فيه دو غروندور دونطري غادي نديرهم بالزرق. داكوغ ها هما. دونك عندك هنا طونسيون دونطري سي في او وعندي لو كورون دونطري اي او. سي كلير. واللي بالحمر عندي دو غروندور بالحمر اللي هما طونسيون سورتي اي le courant de sortie. Donc VS on a dit ES. Voilà quadripole. C'est clair. Donc le quadripole ou une boîte qui est caractérisée par 4 grandeurs. 2 grandeurs d'entrée et 2 grandeurs de sortie. Voilà, alors le quadripole, la définition du quadripole qui se retrouve les questions de cours. C'est clair. L'image baina كلشي واضح. غنكمل الالكتريسيتي 3 راه ما بقاش فيها بزاف. الالكتريسيتي 3 راه بقى اكزامان غادي نديرو معاكم في البارتي وبقى البارتي ديال المانيتوستاتيك حتى هي غادي نديرها معاكم. داكوغ دونك نشوفوا لي موديل اللي مازال ما بديناهمش كاع. الالكترونيك راه هذا اول لايف، لوبشيك راه درنا فيه 2 لايف مجبدين. داكوغ دونك يلا تبع معايا هنايا. يلا اليسي.
دونك هاد الكوادريبول هذا كندير ليه ثلاثه ديال لي ريبريزونطاسيون او بيان ثلاثه ديال لي بارامتراج. كاين البارامتراج بالامبيدونس والبارامتراج بالادميتونس والبارامتراج ابري او بيان ثلاثه ديال لي ريبريزونطاسيون. داكوغ دونك عندي ثلاثه ديال لي ريبريزونطاسيون. شحال قلنا كاين ثلاثه خاصك تعرفهم من الدرب. دونك كاين ريبريزونطاسيون بالامبيدونس ريبريزونطاسيون امبيدونس. دونك عندي ثلاثه. الاولى ريبريزونطاسيون امبيدونس. الثانيه ريبريزونطاسيون donc l'impédance c'est Z. الثانيه représentation admittance. والثالثه représentation ou bien paramétrage. Donc la représentation qui est représentation hybride. D'accord. نبداو بالاولى اللي هي la représentation admittance. نبداو بالاولى اللي غنشوفوا فيها la représentation admittance. D'accord. يلا الاولى غادي نشوفوا فيها الاولى غنشوفوا فيها la représentation admittance ou bien impédance. Impédance Z. يلا allez-y. Donc là la représentation هذه اشنو كندير؟ كنكتب les tensions d'entrée, d'accord, et les tensions de sortie en fonction du courant d'entrée et du courant de sortie. Ça fait donc faire la représentation هذه اشنو كنكتب؟ Donc dans cette représentation تبان معايا على بالك on écrit les tensions d'entrée VE et de sortie VS. هذا راه ما كيكتبش مزيان انا كنملي. داكوغ en fonction du courant d'entrée اللي هو IE et IS. يعني en fonction de IE et IS. داكوغ tel que تبان معايا لا ديالك كنكتب VE égale Z12 fois IE plus Z12 fois IS. وهنا كنكتب VS égale Z21 fois IE plus Z22 fois IS. Avec VE, c'est le tension d'entrée, Z, c'est l'impédance, d'accord, et E, le courant d'entrée, et S, le courant de sortie. D'accord. Donc, ou bien نكتبها sous forme matricielle. شوفوا معايا كيفاش غادي نكتب. إلا كتبتها sous forme matricielle. كيفاش غادي تكتب هذه؟ sous forme matricielle. غتولي عندك هنا V entrée V sortie égale Z11 Z12. هنا Z21 هنا Z22 وهنا عندك I. d'accord, entrée وهنا I sortie. هاد لا ماتريس هادي كتسمى لا ماتريس d'impédance. d'accord. يلا avec Z11 Z12 Z21 Z22 هادي شنو كتسمى لا ماتريس
d'impédance. Matrice d'impédance. Voilà. C'est clair? Et alors, notez ici, deuxièmement, la représentation admittance. Donc, c'est la représentation impédance. D'abord, on a la représentation admittance. غادي نجي نشوف واش اللايف مازال كلشي مسموع. سي كلير. الالكتروسينيتيك ما غنديرش عليها غابيل كامله، فيما غنطيح في الشيكار غندير الغابيل ديالو، داكوغ. فيما نطيح في الشيكار نقول لكم غابيل باش هاد ديفيزيور دو كورون، ديفيزيور دو طونسيون، théorème de Thévenin, théorème de Norton, théorème de Millman, la superposition, loi de Kirchhoff. هادو كاملين فيما تحت في شي اكزرسيس غادي نخدم معاك بواحد من هاد لي تيوريم غادي عليها غابيل. سي كلير. يلا دوز معايا دوزيامون لا ريبريزونطاسيون ادميتونس. ندوزو دابا لا ريبريزونطاسيون ادميتونس. يلا ريبريزونطاسيون admittance. بالنسبة للادميتونس كنرمز لها بإيكغيك ماشي بزد. داكوغ هي إيكغيك، هي 1 sur Z. سي بون لادميتونس هي إيكغيك. فهاد لا ريبريزونطاسيون ديال الشباب شنو كنغوبريزونتي؟ كنغوبريزونتيو في هاد لو كا IE en fonction de VE et VS وكنغوبريزونتي IS en fonction de VE et VS بحال العكس ديال هادي. واش فهمتوا ولا لا؟ دونك هنا كندير ان ريبريزونطاسيون ما بين اي او و اس en fonction de VE et VS. c'est-à-dire غنكتب اي اونطري شنو كتساوي لي؟ كتساوي y 1 fois v اونطري بلس y 1 fois v sortie. وهنا كنكتب le courant de sortie égale y de 1 potentiel d'entrée plus y de 2 potentiel, ou bien la tension, pardon, monsieur le potentiel, tension, la différence du potentiel. La tension de sortie, sous forme matricielle, qui va être sous forme matricielle, on va soit de la formule. Parce qu'on a dit qu'on a entrée, on a sortie égale y11, y12, y2 1, y de 2 fois v entrée, v sortie. هاد لا ماتريس هادي كتسمى لا ماتريس دادميتونس. داكوغ اجي معايا الله يرضي عليك، غادي نمسح هنا، غنمسح هنايا ونكتب هاديك لا ماتريس elle s'appelle la matrice admittance. Et avec y11, y12, y de 1, y de 2, هذه كتسمى ماتريس admittance. Voilà l'expression d'hier. C'est clair? On douze la troisième représentation. غنبداو لي فيلتر، غنبداو حتى لي فيلتر في هذا اللايف، حيت الكوادريبول ضروري خاصهم يتقراو، عاد يتقراو لي فيلتر لانهم كيتحطوا كيسيون دو كور. سي كلير؟ يلا سير معايا لا ريبريزونطاسيون هيبريد، ندوزو لا ريبريزونطاسيون هيبريد. Troisième représentation, c'est représentation hybride. Représentation hybride. Donc la représentation hybride, أمسمية hybride هي شي حاجة مخلطة. D'accord? Hybride يعني شي حاجة كتكون مخلطة. Donc في هاد la représentation أشنو كنكتبو؟ كنكتبو VE en fonction de IE et VS وكنكتب IS en fonction de IE et VS. D'accord? يعني داكشي مخلط. هنا في
la représentation admittance, la tension en fonction de courant, le courant en fonction de tension, le courant en fonction de tension et la tension en fonction de courant. C'est clair? Donc, le courant en fonction de la tension et la tension en fonction de courant. C'est clair? Donc, qu'est-ce qu'on a hybride, je vais vous dire comment hybride, quand on a H, d'accord? Qu'est-ce qu'on a V entrée égale H11 fois I entrée plus H12 fois V sortie. On a I sortie égale H21 fois I entrée plus H22 fois V sortie. Donc, il va être sous forme matricielle, je vais dire là, yallah. نكتبوها شي sous forme d'une matrice. Donc, il va être sous forme matricielle. Alors, V entrée, on a I sortie égale H11, H12, H21, H22. D'accord, on a un V ou bien là. C'est I, monsieur V, donc là c'est I entrée, on a V sortie. Avec la matrice, c'est la matrice hybride. C'est clair? H11, H12, H21, H22, elle s'appelle la matrice hybride. Voilà. Donc, ça maintenant. Avec H11, H12, H21, H22, هذه شنو كتسمى ماتريس hybride. دونك هذا كانت واحد لا ريزومي جينيرال على الكوادريبول. سي كلير؟ دونك خاصك تكون كتعرف هاد لي 3 ريبريزونطاسيون وتعرف شنو هو ان كوادريبول. دونك نتمنى يكون هادشي واضح. يلاه دابا ندوزو لي فيلتر. اليسي. دونك قبل ما ندوز لي فيلتر غندير واحد الغابيل على لامبيدونس. سي كلير؟ واش مفهوم هادشي؟ وتحركوا ديروا شي حركه. يلا سي كلير؟ جو باس. يلا غنديرو ضروري داك ليكزارسيس مهم بزاف كيفاش ديتيرميني لي زيليمون دو ماتريس هذاك غنديرو داكوغ غنديرو داك ليكزارسيس سي امبورطون دونك غادي نمسح هنا وغادي نمشيو لي فيلتر دونك قبل ما نمشي لي فيلتر غندير معاك واحد الغابيل على لي زامبيدونس يلا غندير معاك غابيل على لي زامبيدونس يلا قبل ما ندخلو لي فيلتر تبع معايا غادي عليك هاد الغابيل غابيل مهمة بزاف يلا عليتي دونك كاملين في الاس 3 في الالكترومagnétisme دون لو فيد شفنا ما يسمى بالامبيدونس زد وليتو كتعرفو شنو هي الامبيدونس زد داكوغ هاد الامبيدونس زد فيها ثلاثة إلا كانت عندك ريزيستونس داكوغ كنرمز ليها بزد اف و بيان زد ار بار هنا عندنا ا بي داكوغ اولا تكون عندك كوندونساتور يعني مكثف كوندونساتور كنا كنرمزوها بزد سي ياك زد سي داكوغ اولا تكون بوبين اولا تكون شنو بوبين وشعة ياك زوين هادو وشعة دونك بوبين نرمزو لها هاكا هذا راه تقدروا ديروا هكا راكم عارفين الرمز ديال الكوندونساتور دونك هنايا زد شحال كانت كتساوي زد هنا زد ار ايكال ار داكوغ في الكوندونساتور
كنا كنقولوا بلي زد سي هي 1 سور جي سي اوميغا اللي كتساوي اشنو؟ سي موان جي سور سي اوميغا. غنضرب هنا في جي الفوق في جي او كاري راه هي موان زان. وهنا شحال كانت زائد ال بار هي جي ال اوميغا. Avec R, c'est la résistance, d'accord? R, شنو هي R؟ R هي la résistance, d'accord? La résistance. L'unité ديالها هي الأوم، d'accord? بالنسبة للسي c'est la capacité ديال الكوندنساتور. La capacité ديال داك لو كوندنساتور. l'unité ديالها هي الفاراد. L هو coefficient d'inductance, d'accord? L كيتسمى le coefficient d'inductance معامل التحرير. coefficient d'inductance l'unité ديالو هي الهنري، n'est-ce pas? l'unité ديالو هذا هي الهنري، c'est H. Oméga هي la pulsation. Oméga c'est la pulsation. Voilà. D'accord? Donc هاد les impédances Z كنا كنديرو لهم l'association. واش en série ولا en dérivation, d'accord? بالنسبة l'association des impédances كنتعاملوا معها بحال la résistance, n'est-ce pas? Donc association des impédances. L'association ديالها يعني تجميع ديال les impédances. Association des impédances. Voilà, des impédances. اشنو شفنا في هاد l'association des impédances؟ كنا شفنا جوج association en série et en parallèle ou bien en dérivation, d'accord? بالنسبة en série ياك أو لا en parallèle ou bien dérivation. فا en série كنا كنقولوا بلي مثلا إلا كانت عندك زد واحد وعندك زد جوج مثلا وعندك زد ثلاثة، d'accord? Donc 1 2 et 3. فكنا كنقولوا بلي زد ايكيفالون شنو هي زد 1 بلس زد 2 plus Z 3. C'est-à-dire en général, Z équivalent, l'impédance équivalente, le cas en série, il y a la somme des ZI, min I égale à 1 jusqu'à N. Voilà l'expression de Z. C'est clair? En dérivation, مثلا عندك ثلاثة لي زد دايرين بحال هكا. دونك هاد الأولى، هاد الثانية، هاد الثالثة. دونك هنا في لو كا ديال لا ديريفاسيون شنو كنا كنديرو؟ دونك هنا عندك زد 1 Z2 Z3 كتقولوا بلي 1 sur Z équivalent شنو هي 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 plus 1 sur Z3. دونك كتشوف واحد المقام وكيجيب لا التيسير. المهم منين هادو باش غندخلوا لي فيه داكشي علاش درت عليهم ضافي. غادي نجي نشوف واش هادشي واضح. سي كلير؟ جو باس. يلا نوطي لي هادشي الله يرضي عليك باش نكمل. نوطي هادشي. يلا اليسي. يلا اللي كتب هادشي سير معايا دابا لي فيلتر. سير معايا عفاك لي فيلتر. Yallah, deuxièmement, les filtres. Filtre الشباب هو واحد الكوادريبول، داكوغ؟
ان فيلتر ما هو الا شنو؟ الا كوادريبول. دونك فاش كنسمع فيلتر لينيير داكور فيلتر لينيير راه عباره على اش؟ عباره على كوادريبول. دونك راه عباره على واحد كوادريبول سي كلير، بحيث في هاد لي فيلتر غادي نشوفو ثلاثه انواع ديال لي فيلتر. دونك غادي نشوفو فيلتر باس با داكور باس با، وغادي نشوفو فيلتر باسو، وغادي نشوفو فيلتر كوب بون داكور كوب بون. دونك ملي كنقول لك فيلتر باس با سيتادير باس فريكونس، يعني لي فريكونس قلال. دونك هنا كنقصد بها باس فريكونس، يعني الفريكونس صغير كونفير زيرو تقريبا داكوغ، الفريكونس كيمشي للزيرو. ملي كنقول لك فيلتر باسو سيتادير غادي نخدمو في لي باز في لي هوت فريكونس داكوغ، يعني الفريكونس تقريبا كونفير لانفيني. سيتادير هذاك لو جي بي اف اللي كيكون عندي في لو سيركو راه غتكونوا شفتو هادشي في لي طرافو براتيك، غادي نبقى نطلع عليه في لا فريكونس، يعني بحال كونفير لانفيني. دونك انا غادي نخدم في لي هوت شنو؟ لي هوت فريكونس. فوالا غادي نخدمو في لي هوت فريكونس. فوالا دونك غادي نخدمو لي هوت فريكونس. وهنا عندنا فيلتر كوبون. دونك غادي نبداو برومييرمون فيلتر باسون داكوغ. نبداو باسون ولا باسو سي لا ميم شوز. يلا ليزي. دونك فيلتر برومييرمون غنشوفو فيلتر باسون. سي كلير الشباب؟ كلشي واضح؟ نكمل. هذاك الشيء لي ديود راه كاين واحد اللايف ديال لي ديود لي غودغيسمون افري ديود. دونك باش نسالي هذا ونديروه سي كلير، غنسالي هذا وندير معاكم الغودغيس. يلا بالنسبه للفيلتر باس با كيكون هذا لو سيركوي، سوا لو سيركوي سوا لو سيركوي. دونك كيكون عندك واحد لا ريزيستونس ال اون سيري مع واحد الكوندونساتور سي داكور. هنا عندنا طونسيون دونطري، هنا عندي طونسيون سورتي. دونك كيفما كتلاحظ معايا فهذا عباره على واحد الكوادريبول. علاش كوادريبول؟ لانه كيتكاركتيريزا بكاتر غروندور، دو غروندور دونطري اللي هما طونسيون دونطري اي لو كورون دونطري، et de grandeur de sortie اللي هما tension de sortie et le courant de sortie. C'est clair؟ دونك غادي نمشي دابا ديتيرميني ما يسمى بلا فونكسيون دو ترانسفير. اول حاجه اول كيسيون كتسولك في لي فيلتر اللي هي فونكسيون دو ترانسفير. هاد لا فونكسيون دو ترانسفير هي اش بار جي اوميغا. نكتبها لكم بالحل داكور. يلا غادي نبداو باش بوتيتا فونكسيون دو ترانسفير هي الاولى كيسولوك عليها. فونكسيون دو transfert. Donc, la fonction de transfert est donnée par la relation. Donc, il est donné par deux points h bar g oméga égale le courant de sortie sur le courant d'entrée. D'accord? Donc, quand déterminer le courant de sortie. Je عندي هذه دو كومبوزونت بانهم اون سيري ياك، سيتادير غندير ديفيزور ديالاش ديفيزور دو طونسيون. غندير معاك غابيل على ديفيزور دو طونسيون. يلا غابيل، واحد غابيل مهمه بزاف. تخيل معايا عندك واحد هنا واحد الجينيراتور او ها هو دونك او، عندك هنا واحد لامبيدونس زد 1، عندك هنا واحد لامبيدونس زد 2. D'accord? Donc, on a une tension UZ2 ou UZ1. Diviseur de tension, je ne sais pas. Il a brèche UZ2,
شنو هي الشباب؟ راه هي Z2 sur Z1 plus Z2 fois E fois la source اللي هي E. وبالنسبة ل U Z1 شحال غادي تساوي لك؟ غتساوي لك Z1 sur Z1 plus Z2 fois E. ما عرفتش هذا واش كيبان هاد الحمار ولا ما كيبانش؟ غنشوف UZ2 هي Z2 sur Z1 plus Z2 fois E. UZ1 هي Z1 sur Z1 plus Z2 fois E. دونك طبق لي هاد الشيء هنايا اش غيولي عندك؟ إلا خديت الطونسيون دونطري غيساوي لك ZC sur ZC plus ZR fois VE. D'accord? Donc d'après le diviseur de tension, d'après diviseur de tension. On a V sorti, je غتساوي لك ZC sur ZC plus ZR fois V entrée. Donc نقدر الفونكسيون دو ترانسفير نجبدها من هنايا الشباب. الفونكسيون دو ترانسفير نقدر نجبدها من هنا. نجبد من هنايا VS sur VE. داكور؟ يلا دونك اش غتولي عندك VS sur VE. V sorti sur V entrée غتساوي لك ZC sur ZR plus ZC اللي هي شنو هي؟ اللي هي لا فونكسيون ترانسفير H bar G اوميغا. سي كلير؟ افيك شنو هي زد ار وشنو هي زد سي؟ يلا افيك زد ار راه هي ار يلا درناها. زد سي هي 1 سور جي سي اوميغا. واش هادشي واضح؟ غنجي نشوف لي كومونتير. واش شنو اللي ما كيبانش؟ الحمار ياك. انا شوف غنزوم لكم الحمر نوطيو هذاك الشيء وعاودوا الشيء. صافي يلا نوطي لي داك الشيء الله يرضيك. نعاودو تما شنو غنلقاو. يلا الا عاودنا تما شنو غيولي عندنا؟ يلا عاود معايا الله يرضيك. اش غتولي عندك لا فونكسيون ترانسفير. دونك غادي نسمي هذه واحد، هذه غنسميها جوج، وهذه غنسميها ثلاثة. ميتون 2 et 3 dans 1. اش غيولي عندك؟ غتولي عندك اش بار جي اوميغا. اش غتساوي لك؟ غتساوي لك ار ou bien 1 sur G. Non mais chez R c'est 1 sur GC oméga sur R plus 1 sur GC oméga. Donc الواحد هنا المقام اش غيولي عندك؟ égal الفوق غتبقى 1 sur GC oméga. هنا غتولي عندك R ولا GR C oméga plus 1 sur GC اوميغا. دونك غادي نسامبليفي جي سي اوميغا مع جي سي اوميغا. ها هي مشات هادي مع هادي. اش غيبقى عندك؟ يلا شنو غادي يبقى عندنا الشباب؟ لا فونكسيون ترانسفير شنو غيبقى؟ اليس. دونك اش غيبقى عندك؟ الطابلو خاصو يتمسح، راه عرفت لانه خاصو يتضرب بواحد البرودوي. ملي كنكتب لاحظتو كيبقى موسخ. غدا غنحاول نمسحو باش يرجع فيه داك لا كولور البيض. يلا اش غنلقاو؟ دونك غنلقاو بلي اش بار جي اوميغا شحال كتساوي؟ دونك مشات هذيك مع هذيك. دونك اش غتبقى عندك؟ غتبقى عندك 1 سور اشنو؟ سور 1 بلس جي ار سي اوميغا. داكوغ اللي كتساوي لك 1 sur 1 زائد جي اوميغا sur اوميغا سي. هذه هي لا فونكسيون ترانسفير ديال واحد الفيلتر باس. داكوغ دونك هي هذه لا فونكسيون ترانسفير. ها هي هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير avec اوميغا سي avec اوميغا سي هي 1 sur RC كتسمى
pulsation de courbure. D'accord? Pulsation de courbure. D'accord? Ou même oméga. Quand je mets de la fréquence de courbure, F, C. Donc oméga est 2pi fois F. C'est F oméga sur 2pi. D'accord? لأن oméga est 2pi fois F. Donc F redonne oméga sur 2pi. Et كتساوي 1 sur 2pi R C. Voilà, هذه كتسمى la fréquence de courbure. La fréquence, d'accord, de courbure. واش فهمتوا لي لا فونكسيون ترانسفير ديال لا فيلتر كيفاش كتجبد؟ الله يرضي عليك واش فهمتي هادي؟ سي كلير؟ واش ما كيبانش الاخوان؟ شكون اللي ما كيبانش ليه؟ كاملين ما كيبانش ليكم؟ ماشي نمسحو الكاميرا. شوفوا دابا مازال ما كيبانش. ماشي من الكونيكسيون. دابا المشكل في الطابلو، انا نشرح لكم شنو واقع. دابا الطابلو انا كيبان لي شنو واقع. الا انت شوف هاد الورقه بيضاء، شوف اش غنمسح كيفاش تولي شا. دونك ها انت دير راسك بحال دابا، حيت الطابلو خاصك تضرب واحد البرودوي. حيت انا بقيت كنكتب فوقو وكنمسح، كنكتب وكنمسح هاد السيمانه كامله كنت خدام به. دونك غادي نحاول فوالا اشنو غديروا باش ما نبقاوش، حيت ماشي مشكل في لا كونيكسيون، مشكل في الطابلو. دونك الطابلو غادي يبان لكم موصل. فوالا نوطيو هاد لا فونكسيون ترونسفير. غادي نزيدكم لو كان، داكوغ؟ غنعطيكم غير لو كان صافي، وغدا ان شاء الله غادي نكملوا لي فيلتر. دونك حاولوا تنوطيو هادشي اللي عطيتكم. ها نتوما راه هادشي جيسبيغ يكون باين. بغيت نخدم يكون كلشي واضح. دونك غادي نحبس دابا باش غدا ونكمل. غدا غادي نكمل لي فيلتر وغادي ندير لانترفيرونس في لوبتيك. داكوغ؟ غادي نكملوا على الانترفيرونس. ديجا بدينا. غادي نكمل على الانترفيرونس حيت بقات لينا غير هاد السيمانه هي اللي خاصنا نخدموا فيها. او موان نعاونكم واخا ب 20% باش تمشيو دوزو. داكوغ؟ ماشي 20%، انا غنكمل البروغرام باش ما تفهموش 20% سيتادير 20% من 100%. لا، انا غندير البروغرام كامل. غير زعما واخا هذاك الشيء اللي غندير واخا يعاونك انت غير 20%. سي كلير؟ فوالا. دونك غادي نشوف واش كيبان ولا ما كيبانش. عرفت البروبليم فين كاين. كيبان مزيان. دونك نكمل لك. كيبان مزيان. فوالا كيبان مزيان. يلا سير معايا لو كان. الله يرضي عليك. لو كان. يلا ليسي نديرو لو كان هنايا. غادي نمسح هنا وندير لو كان. دونك كاين لو كان وكاين لو كان اون ديسيبل. عقل عليها. يلا سير معايا لو كان. بيتي بي غنشوفو لو كان. كنرمز ليه ب جي اوميغا. داكوغ؟ هاد لو كان وليدات كيتعرف بهاد لا غولاسيون. لو كان اي دوني بار لو كان كيساوي لا نورم ديال لا فونكسيون ترونسفير اللي هي اش بار جي اوميغا. دونك شحال غيساوي لك هذا؟ دونك هنا لا نورم ديال هادي غتكون لا غاسين. هذا راه نومبر كومبلكس الاخوان. داكوغ؟ دونك غتكون عندك لا غاسين ديال البارتي ريال اللي هي ا او كاري بلس بي او كاري. سي كلير؟ سيتادير هادي غادي تخرج لك هي غاسين واحد هي واحد سور لا غاسين ديال اش؟ ديال 1 او كاري اللي هي 1 بلس اوميغا سور اوميغا سي
le tout au carré. هذا هو l'expression ديال le gain. D'accord? Pas l'expression ديال. C'est le gain هو هذا l'expression ديال. كنسميه G oméga اللي كيساوي لا نوت ديال لا فونكسيون ترانسفير. لي فيلتر إلا غلطتي في الفونكسيون ترانسفير مشى كلشي غلط. باش نكونوا واضحين. إلا ما جبدتيش الفونكسيون ترانسفير صحيحة غادي تضيع. كلشي غيهبط لك غلط. داكوغ؟ يلا. دونك نوطيو هادشي اللي هضر عليكم. ياك كيبان بعدا. يلا سير كتب هادشي باش ندوز معاك لو غان اون ديسيف. لو غان اون ديسيف. يلا c'est mal avec le gain indicible, c'est c'est le gain indicible. Donc le gain indicible c'est GDP, d'accord? Alors le gain indicible voilà. كنسميه G, allez c'est G de oméga. Allez le gain indicible c'est GDB. D'accord? Et ça oui 20 log de la fonction transfert h bar G oméga. D'accord, اللي غيساوي لك شنو هنايا ماشي لا نورمال كتاخذ لا فونكسيون ترانسفير اللي غتساوي لك 20 لوغ ديال اش؟ ديال 1 على 1 ou bien la norme, c'est la norme, donc 1 sur la racine de 1 plus oméga sur oméga c au carré. D'accord? Donc هنا كاين 20 c'est 20 log. Log A sur B هي log A moins log de B. Donc G de B غيساوي لك 20 log ديال 1 moins 20 log ديال 1 على la racine ديال 1 plus oméga sur oméga c au carré. Donc log de 1 هي 0 غتمشي هذه ل0. اش غيبقى عندك لو غان انديسيبل ايكال موان 20 log ديال اش ديال لا راسين ديال 1 اوميغا sur oméga c au carré. Voilà l'expression ديال 20 log ou bien le gain indicible. ها هي l'expression ديالها. من بعد لو غان انديسيبل عندنا ما يسمى بلا فاز ou bien fonction de phase. D'accord? Donc après هادشي كامل اللي شفناه
غادي نطراسيو في واحد لو دياغرام كيتسمى لو دياغرام دو بون. دونك انت خاصك اول حاجه تعرف تجبد الفونكسيون دو ترانسفير، ثاني حاجه تعرف تجبد لو غان، تعرف تجبد لو غان اون ديسيبل، تعرف دير ليتود ديال هذيك الفونكسيون، يعني في الباس فريكونس وفي لوت فريكونس تعرف دير ليتود ديال هذيك الفونكسيون، وتعرف تراسي لي هاد الفونكسيون في لو دياغرام دو بون. داكور سي كلير؟ يلا شوف معايا هادشي واش هو هداف، نجي نشوف لي كومونتير. واش مفهوم الشباب؟ دونك عرفتو شنو هو لوبجيكتيف ديال هاد لي فيلتر. دونك فهمنا شنو غادي نديرو في ليتيود تيوريك، فهمنا شنو غادي نديرو. يلا ليزي يلا نمشيو لا فاز. اخر حاجه عندنا في هاد البارتي سي لا فونكسيون دو فاز سي او بيان دي. غنشوفو لا فونكسيون دو فاز اللي هي في دو اوميغا. داكوغ حتى هي كنطراسي هاد لا فونكسيون هادي. الوغ بالنسبه لا فونكسيون دو فاز اللي دوني بار donc donnée par phi de oméga كتساوي l'argument ديال h bar g oméga. داكوغ يعني l'argument ديال h c'est-à-dire غتساوي لك شنو égal l'argument ديال واحد على واحد، هادي راه ماشي لو موديل، دونك على واحد زائد جي اوميغا سور اوميغا سي. داكوغ دونك هادي شنو غادي تعطيك l'argument ديال ا سور بي. شنو غادي تعطيك هادي نورمالمون؟ شنو غادي تعطينا؟ سي لا طونجون ديال اش ديال واحد، ياك؟ هادي غتساوي لك l'arc tangente de 1 moins l'arc tangente ديال اش ديال 1 plus g facteur oméga sur oméga c. دونك غندير معاك واحد الغابيل. يلا غابيل، عندي واحد لو نومبر كومبلكس z égal à i plus ib. فالارك tangente ديال z شنو كتساوي؟ ou bien l'argument de z. l'argument de z donc c'est هي l'argument de là c'est l'argument, c'est pas l'arc tangente, là c'est l'argument. D'accord, si vous l'argument donc là c'est l'argument si je fais l'arc tangente, donc là c'est l'argument. D'accord, là l'argument حيت l'argument de a sur b et l'argument de a moins l'argument de b. donc ملي كيكون عندك واحد لو نومبر كومبلكس بغيت نحسب l'argument ديال z، l'argument de z شحال غتساوي لك هادي؟ راه هي لا طونجونت تاع اش ديال لا بارتي ايماجينير سور لا بارتي ريال. دونك الان هو واحد لو نومبر كومبلكس مكتوب على هاد الشكل هذا. ملي كنقول لك الان سيتادير راه كاينه ان زائد اي زيرو، يعني البارتي ايماجينير ديالو كتساوي زيرو. دونك هادي شنو غادي تساوي لك؟ سيتادير في دو اوميغا غتساوي لك لا طونجونت ديال اش ديال زيرو ناقص دونك لا طونجونت هنا البارتي ريال هي الواحد والبارتي ايماجينير هي اوميغا سور اوميغا سي. سيتادير غتبقى عندك موان لا طونجونت ديال اش ديال اوميغا سور اوميغا سي سور 1 اللي هي اوميغا سور اوميغا سي. فوالا l'expression de la fonction de phase. هو هذا. دونك جيسبيغ تكونوا استفدتوا في هذا اللايف. غدا ان شاء الله غادي نشوفوا، غادي نطراسيو هادشي في دياغرام دو فوت، غادي نشوفوا فلتر باسو وغادي نشوفوا كوب بون. سي كلير، وغادي نديروا الانترفيرونس في لوبتيك.
جيسبر تكونوا فهمتوا شي حاجه من هادشي اللي درت. داكوغ، بون كوراج، الله يوفق، نتلاقاو غدا ان شاء الله. تصبحوا على خير.